الاخوان، كنتمنى تكونوا بخير. جيت باش نشارك معكم هذه القصة هذه اليوم. قصة فيها توعيه، فيها بزاف ديال الحوايج. المهم هذه القصة هذه باش ما نطولش عليكم story. دابا واحد النهاريات كنت جالس انايا، يعني بحكم انني كندير التجاره، كنت جالس، دخلت عندي واحد ال cliente. هاد ال cliente هادي دخلت عندي، المهم بقات جالسة كتهضر هي والناس اللي جاو معاها من عائلتها. شافت دوك الموديلات اللي عجبوها. المهم عجبوها شي موديلات، اتفقوا انهم ياخذوا داك الموديل. صافي قديت معاهم انا الثمن، الامور كلها دازت مزيانه. عطيتها الامور ديالهم، داهم معاهم. صافي خلات لي النمرة ديالها، خلات لي نمرتها باش نتواصل معاها، باش لا كان شي مشكل شي حاجة ترجعوا ليا. قلت لها شوفي، راه ما كاين لا مشكل لا والو في هاد الشيء اللي خديتي. الا كان شي حاجة ها انت عطيني نمرتك، ولا انت خليني هاي النمرة ديالي، carte visite، خذي نمرتي باش كانت شي حاجة تواصلي معاها. بالحكم ان الام ديالها ما هضرتش معايا، المهم هي ما الام ديالها ما يمكن ما كتعرفش التليفون ولا ما عندهاش يعني كيفاش تواصل معايا فيه. صافي مشات هذيك السيده، دازت تقريبا واحد 4 ايام، صيفطت لي واحد ال message: السلام، كي داير؟ بخير؟ امورك مزيانه؟ انا ديك السيدة اللي خديت من عندك هادي كذا كذا كذا، مزيان. هضرت معاها، كلشي بخير، امورك مزيانه. صافي بقينا داوين شويه، قالت لي راه داك الشيء زعما دويت معايا على داك اللي خدا، وقالت لي راه المهم راه خدام مزيان en marche، شكرا بزاف، صراحة المعاملة ديالك هي اللي خلاتنا نتقداو من عندك، ولا كانت شي حاجة. قلت لها مرحبا. قالت لي غير اسمح لي. المهم بدات كدوي معايا، ما فهمتش يعني كيفاش بدينا. صافي بدينا كنتعارفوا على بعضياتنا، بدات كتعاود ليا وكنعاود ليها. تقريبا بقينا كندويو بحال ما كان مرات يعني مرات متقطعين، كل مرة كندويو هادي، يعني كل مرة كنهضروا مرات اللي متقطعين. دازت تقريبا واحد السيمانة على هذا الشيء. صافي حتى واحد النهاريات وصلنا لاننا غادي نتلاقاو. تلاقينا، مشينا لواحد الكافي، جلسنا فيها، شربات كافي، شربت كافي. صافي بقينا كنهضروا، تعرفنا على بعضياتنا اكثر. يعني المهم تعرفنا على بعضياتنا كما قلت لكم اكثر فاكثر. بدات كتعاود لي على الخدمة ديالها وهادي هادي، واخا انا ما طلبتش من هادشي صراحة. صافي من بعد ما شربنا الكافي مشيت وصلتها ورجعت انا الخدمة ديالي. ملي رجعت لقيتها مخليه لي message، مخليه لي واحد ال message، الصراحة خرجه دازت زوينه. قلت لها بطبيعة الحال حيت انتي كنتي معايا فيها وهادي. المهم الاخوان باش انا نشرح لكم، بقينا يعني كنتواصلوا، ولينا تقريبا كل week-end ملي ما تكونش هي خدامه كنتشوفوا، كنمشيو يعني جنب البحر، كنشربوا كافي، كنرجعوا. صافي بقينا كنهضروا، طورات العلاقة، ضربنا مع بعضياتنا تقريبا واحد maximum واحد شي 8 ديال الشهور، وحنا غير في واحد العلاقة اللي علاقة محترمه، الامور كلها مزيان. اخوان انا النية ديالي ما كانتش شي نيه اللي خايبة ولا شي حاجة، ولكن صراحة بانت لي ديك السيدة انسانه محترمه وهذه، بغيت نهضر معاها ونتقدم ليها والى اخره. صافي واحد النهار قالت لي راني محتاجه شي حاجة ديال الفلوس، قلت لها ما كاينش مشكل، السيدة كتعرفها 8 شهور وهادي. صافي وليت كنثيق فيها وهادي، عطيتها داكشي ديال الفلوس. المهم بقات كدوب، المهم عادي. شوية وليت كنحس بالهضره ديالها كتبدل عليا، ما بقاتش كتجاوبني في نفس الوقت، هادي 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 الى اخره. اش غنقول لكم، صراحة تصدمت. انا ما بغيتش نقول لها، فهمتوا، ما بغيتش نقول لها باللي المعاملة ديالها تبدلات، بغيت نخلي بلاتي، بغيت نتعطل عليها باش تنشوفوا شنو كاين وهادي. ولكن داكشي اللي فكرت فيه هو اللي كان. هذا الجزء الاول، عندي لكم الجزء الثاني، تسناوه. كنتمنى وصلتي حتى الاخر ديال story تخلي معك like، commentaire، تضغط معك على زر الاشتراك، واحد commentaire مزيان يدعمنا. تحياتي لكم.